وحيه. اللهم صل وسلم على قدوتنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره واتبع سنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى، فإن تقوى الله خير لباس وزاد، وأفضل وسيلة إلى رب العباد. ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. أمة الإسلام، إن راحة الضمير واطمئنانه وهدوء البال وصفاء النفس وسرور القلب وزوال همومه وغمومه هو المطلب الأعلى والهدف الأسمى الذي يسعى إليه كل واحد في هذه الحياة. كل الناس ينشدون السعادة ويرغبون الخير والفلاح، ويرجون التوفيق والنجاح في جميع أمورهم. لذلك ابتغوا في الحصول على هذه الغاية، اتخذوا أسبابا متعددة ووسائل مختلفة، ولكن زلت في هذا المطلب أقدام، وظلت من أجله أفهام، وكثرت بسببه الخواطر والأوهام، حتى ظن الكثير من الناس بغفلة قلوبهم وضعف عقولهم وسطحية تفكيرهم أن قمة السعادة والفلاح في الحصول على حظوظ الدنيا العاجلة وشهواتها الفانية والأموال الوافرة والمساكن الفارهة والترفع والشهرة والتمتع بالملذات والتفنن في الشهوات، في زمن كثرت فيه الفتن والمغريات. وهكذا يا أمة الإسلام، إذا لم يكن الإيمان هو الأساس والعقيدة الصحيحة هي القاعدة الصلبة، عند ذلك تفتقد البشرية مقومات الحياة الطيبة. وعندما يتحقق الإيمان والعمل الصالح تسعد البشرية. قال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فلا سعادة للبشرية في زمن الفتن إلا تحت راية الإيمان، ولا عزة ولا رفعة إلا في ظلال القرآن. من الناس يا عباد الله، من الناس من يتوهم بأن السعادة والفلاح تكمن في السبق في مجالات التقدم المادي والتحضر العصري، وصرفوا لهذا جل اهتمامهم وفاضل أوقاتهم، وزعموا أن هذه الأشياء هي الضالة المنشودة، وهي السبيل على القوة والعزة والطمأنينة والأمان، ولم يدركوا أنها كانت سببا في هلاك أمم سابقة وقرون ماضية، بل وشقاء أمم حاضرة. وصدق الله عز وجل إذ يقول عز وجل في محكم التنزيل: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا، أي في الدنيا، فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال: رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال: كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. أقول ما سمعتم عباد الله، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه
إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، والعاقبة للمتقين، والفلاح والنجاح والسعادة والصلاح لمن عرف حقيقة الدنيا وسعى للدين. أيها الإخوة في الله، حقيقة لا بد أن نعلمها ونعلمها وندعو إليها. السعداء هم الأتقياء الأنقياء الأخفياء. ولست أرى السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد. والله لو فتشت الملوك وأبناء الملوك، والوزراء وأبناء الوزراء، والأغنياء والأمراء وأبناءهم، لو فتشت عن هؤلاء ثم نظرت وتأملت وفتشت في من آمن وعمل صالحا، لوجدت الثاني أطيب عيشا وأنعم بالا وأشرح صدرا، لأن الله عز وجل والذي بيده مقاليد السماوات والأرض تكفى لهم بذلك، فقال سبحانه: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ثم اعلموا عباد الله أن الله أمركم بأمر، فقال الله جل الله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وما اختلف به الليل والنهار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، اللهم فرج همهم يا أرحم الراحمين. اللهم نفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولي أمرنا لهداك، اللهم اجعل عمله في رضاك، اللهم ارزقه بطانة صالحة ناصحة يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قدام الصلاة، قدام الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا موصل في الأول تراصوا.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وييسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.